والله الا لا حشومه عليكم وعيب وحرام. هاد السيدة كتمشي ديما في قفة بالعراوي، هاد السيدة ديما كديروها طعم، هاد السيدة ديما كديروها نشبه. حق الله العظيم الا بقات فيا وقطعت لي في القلب ديالي. حشومه وحشومه وحشومه. زيدتوها الحيرة، مديتو لها عند الحيرة وهي فيها العصب، ما كتعرف ما كتقدم ولا ما كتوخر. جيبها فمو وقول راه ساعة الغضب وساعة الغضب وساعة الغضب، بنادم ما كيعرف ما يقول. راه كنقول لكم ديما ال live ما خاصوش تقال فيه ساعة الغضب، ال live خاصو ما يدارش. بعدا نغلي قلبي في فيديو، ومنين نبرد نبدا نمونطي غنعرف راسي ما ندير. ال live راه مباشر، العادي والبادي كيتفرج. السلام عليكم وتحياتي ليكم اخواتاتي وللياتي، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وما يكون ناقصكم حتى خير. وشكرا لكم على اي حاجة كديروها لجيجي، تبارك الله ما شاء الرحمن عليكم. الله يحفظكم ليا ونجيكم ليا وخليكم ليا تاج فوق الراس. ديروا لي اختي البصيمه، ها وليداتي ديروا لي البصيمه، واللي ما دايرش abonner ديري اختي. علاش ما ديريهاش ليا؟ عطيك القانون، ديريها ليا على اليوتيوب، ديريها راه محطوطة لك الاشتراك، ديريها ديريها ديريها. كانت حمراء رديها ليا بالكحل بال gris. العار العار العار. واخواتاتي هاد السيدة صيفطنها مغمضه، اخبار ما كانت في البال ولا في الحسبان، لا كاينه في البال وفي الحسبان. جيجي كاينه نقولوا كلشي انقلب الى مأساة. والله مسكينه حولها حيدت ال live، واش دارتو privé ولا مسحاتو العلم لله. وشدوها ونشبوها على دوك العنوان اللي دارت. انا هنا ما كنقولش خاصك ديري دوك العناوين ولا خاصك ديري دوك الخرجات، لا، ولكن المثال ما فيه عظم وساعة الغضب، زيد عليها الوحم، زيد عليها السكر، زيد عليها وزيد عليها وزيد عليها. هذاك ال live المشؤوم اللي خرجت به، زيدي على ال live اللي كانت خرجت به ذاك العام، بلا ما نزيدو الطين بله. انا هنا ما كنشجعش على العقوق، ما كنشجعش على الوالدين يضربوا في الاعراض ديالهم ولا الولاد يضربوا في الاعراض ديالهم، لا، كلشي خاصو لزم حده. لا كاينه شي طاليه يتلوها في الخاص. هنا هيايا غرقت بها الدنيا والارض وما بقات تشوف لا عينها ولا قدامها. قالت لك السيدة ما ناعسه ما واكله ما شاربه ما شايفه قدامها ولا وراها، صافي مكواكه ولد امي يامنه. واش حيمه حبس لا لقيتي ما تحبس. السيدة راه ماشي في وعيها، السيدة مسكينه ما رضاتش من تحطت البنت في ال live وقالت لي امي ما كتحرشنيش، امي ما قالتش لي انا اللي كنقول. البنت ما رضاتش، ومنين قالت امها معمر ريالك دخل عليا، السيدة انفجرات وقالت كلشي وقالت مازال باقا تحط، وجبدت حتى الدلائل ديال القراويه باش امتزال وداك الشيء. راه دويت لكم البارح في الفيديو، داك الشيء كلشي رجع ضدها، كلشي داك الشيء داز. البنات ما تحقروني، ديروا لي ال like، راني شفتكم باقا ما درتوهاش، شفتكم راه كنشوف فيكم، ديروها. قلت لكم اخواتي باش ما يضيعش ليا الفيديو. ها العار اختي، السيدة كيديروها طعم، باغيين يصيفطوها بايتها طريقه. انا ما كنقولش على امها ولا على باها، حيت علاش خرج البو راه باز ليها، راه ال social media هذيك راه ما غترضاش لا قدام عائلة راجلها نقولوا مدين عليهم، لا قدام المتابعين ديالها ما باغاش تخسرهم. هذيك قالت لها ما تلمعيش صورتك عليا. اليوم البدوية سموها البدوية، صافي البدوية اليوم خرجت بداك ال live وكتقول لي ما العرا الجمعيات، انا بنتي ماشي في حالها وماشي في راسها. شوف البدوية ماشي حتى لهنايا، خاصك تكرزي من انت هي انت كتخرج مني كتجاوبيها انت، ملي كتخرجي انت بشي نويطه كتنوض تجاوبك انت، هي تسدي وهي تسدو حتى يدير الله تاويل الخير. ها شوفي شي التيقار راه رحمه والاتساع كيخليك تفكري كثار بالحاجات الزوينين، وبنادم راسو كيبرد عليه من الحريق. التيقار شي ما يرد على شي. عندكم متابعينكم كيتفرجوا فيكم على ود داكشي اللي كديروه، داكشي اللي كديروه سوا قليل سوا كثير سوا زوين سوا خايب كيتفرجوا لكم فيه المتابعين. هي مريم راه واخا تسيق هذاك الحلايقه اللي قدامها وراه الفيديوهات تبارك الله ما شاء الرحمن طالع. البدوية ديري برايفاتك، عطا الله علاش تعاودي، عاودي لي من حياتك، عاودي الناس كتدخل معاك كيصيفطوا لك ال super chat بصحتك وراحتك وانتم غاديين. ماشي بالضرورة تنوضي تيت البو يقول لا انا ساخط، ما عرفت واش قال ساخط، ما بقيتش عاقلة ما كنبغيش نكذب. البو يخرج يقول لها والله باقا نتعاودو تنجي لكم تما ونحيح ونفعل ونترك وندير ونمشي لهذاك اللي فيه راس الواد وندير ونتفعل. لا كان واحد ماشي بعقله الاخر يكون بعقله. الله يرحم لكم الوالدين، راه غتوصل لواحد القضية اللي خايبة، بنادم غيولي نادم راسو ويحط فيها تاني واحد الثمن ما كاينش، غيخلص بنادم واحد الثمن ما كاينش اللي هو ديال حياته. ماشي ساهله انها دوزت 7 شهور ضاعت لها من حياتها، وماشي بوحدها، مع واحد الوليد كان خاصو يتمشى، خاصو يوقف، خاصو يدوز واحد الطفولة زوينة. هادشي كله ما شافوش فيه بواه، ما شافوش اول وقفه وقف، ما شافوش بواه اول سنينه خرجت ليه، ما شافوش بواه من شحال من حاجة. لهذا كنقولوا داكشي ضاع لها من وقتها، اللي ضاع فات مات. دابا اللي كنهضروا عليه وهو حيت داك النهار البدوية كتقول وا فلانه على الاستاذة ما عرفتش شي جمعية، وا فلانه وا فلانه وا فرتلانه، العار شوف اش كيطرى ليا. بنادم تما حط لها هي العقوق، هما حطوا لها العقوق راه انك فاعله وتاركه، وهي مسبة امها مسبة باها، قالت داك الشيء اللي ضارها في القلب ديالها. قالت لها انا ما عطيتكش الفلوس وجيتي عندي على قبل دين، قلت لي خلصي لولد خالتك ولا غيطرى لي وغيفعل لي وغيترك لي. واش غنقول لكم، لا حول ولا قوة إلا بالله. هنا كيعجز الانسان على الكلام، الانسان كيعجز على الكلام. اش بقى ما يتقال، اش بقى الميت ما يدير قدام الغسال ديالو، ما بقى ما يدار، ما بقى ما يتقال ولا ما يدار. مريم شوفي نقول لك كلمة احسن من 10، حيت كاين اللي كيبغيو مريم وكاين اللي لا. انا ما كنتش كنبغيها، كنت كنتقدها منين كانت ما كتبغيش راجلها يمشي بالكاميرا عند الوالدين ديالو. تما كنت انا كنتقدها. هنا غتعرفوني انا مزيانه، منين هي ولات مع دار امي انا مزيانه، راه رجعت محبوبه ديالها، وليت ما كنتقدش، كنجي في الجنب ديالها. سمعتوا كلشي بنادم كيخطا، وبنادم مني كيخطا وكيعرف الغلط ديالو، هذاك هو المزيان. هنا كنقول لك مريم شوفي، سيري دخلي سوق راسك، سيري ديها لشي جهة الا كانت كتعقرك، سيري تصنتي ليها، ديري روتينك وارتاحي، طيبي لوليداتك وراجلك، دخلي سوق جواك، سيري وجد راه عندك باش تخدمي، سيري وجدي لك هذاك الايامات اللي باقي لك توع الولادة، وجدي شري هادي، صلحي داك البيت، ها صبغتو، ها نفعات، انا غندفع عند هادي ال commande تاع الحلوى، انا غندير وانتي غاده سلسلات حبيبه ديالي، سلسلات. انت في الدار ديال المدينة كتقادي فيها، انا غندير هنا، غنحط ال bébé هنا، الدجاجة هنا، عندك فاش تخدمي. ما تبقايش تردي حنتاش، الا بقيتي غاده على هذا الحساب كتباني ليا غتولدي فيه خبار في راسك. الله يحد لباس، والله يدير شي طاولة الخير، دعواتكم والله يعاون كل وحده. البنات ديروا لي اللايكات.